Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بفيديو جديد، واليوم معنا طريقة جديدة لتكلم لجميع أنحاء العالم مجانا وميزة في برنامج. طبعا اللي راح نعطيكم اياه راح احط لكم الرابط تحت الفيديو بصندوق الوصف. طبعا البرنامج شبيه ببرنامج الواتساب، ممكن تتكلم منه، تبعث رسائل، تبعث فيديوهات، تبعث صوتيات، تعمل مكالمات من البرنامج للبرنامج مجانا free بدون اي رسوم. طبعا من البرنامج للبرنامج مثل ما حكيت لكم برنامج شبيه بواتساب، زائد بيعطينا رصيد للتكلم لجميع أنحاء العالم، ممكن تعبي من خلال خطك أو من بطاقات جوجل بلاي. راح أشرح لكم طبعا كيف تحصل على هاي الأشياء. طبعا بندخل على برنامج، هون راح يعطينا الأردن هي البلد الحالية، هون ممكن تغير وتحط رقمك الرسمي. طبعا إذا حطيت رقمك الرسمي راح يعطيك نصف دينار أو ربع دينار، ربع دولار للتكلم لجميع أنحاء العالم. بعدهم نضغط للرقم هو 797 3243 92، أنا هذا رقمي. طبعا راح نعطيه خيار اذهب، طبعا هون راح يعطينا الاتصال به، تسريع عملية التفعيل. هون راح نعطيه اتصال إذا ما بدك تطول. طبعا هون راح يجينا PIN code من 4 أرقام. طبعا أنا لأني مفعل فيه ما راح يتفعل. طبعا راح يعطيك رمز من 4 أرقام راح تدخلهم إذا كان مكالمة أو برسالة. طبعا راح تدخلهم، تدخل على البرنامج. خلينا ندخل على البرنامج ونشوف كيف بيعمل البرنامج. مثل ما بتشوفوا هاي واجهة البرنامج بسيطة جدا. نحط على الخيارات هون، طبعا في عندنا خدمات، في عندنا شراء رصيد، هون اتصال بالدعم والإعدادات وعن الشركة. هون معك اللي هي 25 سنت ممكن تتصل فيهن. الخدمات خلينا نكون خدمات إجراء عمليات مالية خاصة بك من هنا. هون شحن رصيد الجوال، يعني بتشحن رصيد من جوالك أو تحويل. طبعا هون بنضغط على البلد ونحط البلد اللي احنا فيه Jordan، نعطيه Jordan. طبعا هون راح يعطينا أمنية فقط. طبعا هون مثل ما بتشوفوا راح يعطينا 3 دولار للتكلم، طبعا وثمانية وعشرين سنت بدينار وأربعة وأربعين قرش. نضغط عليه ونحط الرقم تاعنا 096 أو الرقم العادي 797 3243 92. طبعا هون راح يتحول من الرقم هذا للرقم هذا، بعدين بنعطيه خيار الشراء. طبعا هون سيتم تحويل مبلغ قدره ما يقارب الدينار وأربعة وأربعين إلى الرقم التالي. طبعا راح أنت تحول لنفس البرنامج والبرنامج راح يرسل لك إياهن على نفس البرنامج. هون مثل ما عم بتشوفوا فشل لأنه أنا ما معي رصيد أو ما بملك رصيد في نفس الهاتف. طبعا خلينا نعطيه مسح، مثل ما عم تشوفوا هون هي مسح. طبعا هون ممكن تحول رصيد من رقم إلى رقم، الاسم أو الرقم. مثلا بتضغط رقم 797 3243 92. طبعا هذا بدنا نرسل له لصديقنا ونرسل له، بنعطيه إرسال. طبعا القيمة هنا عفوا نعطيه القيمة مثلا دولار، يعني بنعطيه دولار، نعطيه اذهب مثلا هنا. حسنا الرقم غير صالح، هذا الرقم ليس حساب صحيح. هنا طبعا إذا كان عندك حساب شغال تبعث له رصيد من عن طريق مثل ما حكينا لكم راح يزودك بالرقم وتحط الرقم وراح يعطينا للرقم مثلا دولار واحد. بعدها بنرجع طبعا نعمل دردشة، طبعا فيها دردشة إنشاء محادثات جماعية ورسائل جماعية. طبعا هون رسائل صوتية جماعية ورسائل عادية جماعية. طبعا هون كمان فيك تتصل أو ترسل رسائل على رقم آخر. لو أعطيناه مثلا مرحبا، نعطيه ذهب يعني. طبعا لو أنه كان هاتف ثاني راح يعطينا، بس طبعا أنا بعد ما أفتح البرنامج راح تجيني رسالة لأنه مو البرنامج الرسمي. خلينا كمان نعطيكم. طبعا هون ممكن فيك تتصل وفيك تبعث هون زائد، فيك تبعث الموقع رسائل، فيديوهات، صور، أغاني، نفس أي شيء. طبعا هون الكاميرا وهون رسالة صوتية وهون الأوميجي اللي نحسن احنا نبعثه. طبعا مثل ما عم بتشوفوا في ايموجي كثير، زيه زي الواتساب، ما فيه يعني اي مشاكل. بعدها كمان شراء رصيد هنا، لا يمكن استخدام رصيد المشتري عبر جوجل بلاي لخدمات شحن الرصيد الموبايل وتحويل الرصيد بعد 48 ساعة. من فضلك توصل مع الموقع تاعهم في حال وجود أي استفسارات. هنا أنت بتتأكد، تعطيه تأكيد وتشتري من الجوجل بلاي مشان يعطيك رصيد. طبعا بعد ال 24 ساعة ممكن أو 48 ساعة عفوا بصير فيك تتكلم بهذا الرصيد اللي أنت حطيته. مثل ما حكينا لكم هنا الاعدادات اعدادات بسيطة، يعني ما راح تلزمنا. مكالمات، ممكن تعمل مكالمات لأي رقم. مثلا أنا راح أتصل على رقمي 0296279734392. مثل ما راح تشوفوا راح تجيني مكالمة عادي نظامي. طبعا هون مو فيك تتصل من بلاي إلى بلاي، يعني عادي ما فيه. وهون بلاي إلى هاتفك، يعني تتصل من بلاي إلى الهاتف. مثل ما شفتوا عادي اعمل اتصال ومكالمة عادية وبدون اي مشاكل. طبعا البرنامج بيعطينا مكالمات وبدون اي مشاكل. طبعا لو رحنا للبرنامج، خلينا نسكر البرنامج الاول مشان يعطينا. طبعا اذا ما سكرنا البرنامج الاول ما راح يعطينا، ما راح يشتغل، لانه انا على موبايل واحد مثل ما حكينا لكم، على جوال واحد. مثل ما شفتوا وصلتني الرسالة اللي كنت راسلها. طبعا اذا بنرسل، لانه التطبيق الرسمي موجود عندنا على الهاتف، اذا بنرسله طبعا راح توصل الرسالة. مثل ما شفتوا راح تصل الرسالة لانه التطبيق الرسمي، لو انه ما التطبيق الرسمي ما راح تصل الرسالة. مثل هون ما شفتوا وصلت الرسالة وبدون اي مشاكل. وطبعا فينا نحكي مكالمات لا محدود على نفس التطبيق، من التطبيق على نفس التطبيق الآخر إذا كان صديقك منزله. طبعا إذا ما كان منزله راح يكون في عندك رصيد مثل ما حكينا لكم ما يقارب الربع دولار مشان تحكي لجميع أنحاء العالم. طبعا من دولة لدولة بيختلف السعر والمكالمات. بتمنى يكون عجبكم الفيديو وفاتكم الفيديو. طبعا للمزيد تابعونا، لا تنسوا اللايك للفيديو، مشاركة للفيديو، اشتراك في القناة، زيارة صفحتنا على الفيسبوك، وتنزيل تطبيق القناة. طبعا لكل هذا بهمنا مشان نكون مستمرين معكم، ودعم للقناة مشان نكون معكم 24/24. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.